يا هلا والله شباب، وياكم رسوم قناة ارفاين زفت. طبعا اليوم عندي فتح جوائز ال Division Rivals، ال division الاول. بلكي يطلع لنا شيء قوي. ليش اربع جوائز؟ ثلاثة؟ ايش نختار؟ اتوقع الاولى اخش. Nice. على الله يطلع لنا حدث شيء. يلا ركب باكاتين مخيسة. تعال زبالتين باكتين. Let's go. Oh my god. Oh my god. اين كان معفن، اين كان معفن. كل واحد تحديات، كل تشكيلتي تحديات. اتوقع طالع لي احد غير ثيو. يلا. حلو. طب سريت حدث ريشي. حساب هذا الرد الأخيرة. كيف معفن؟ معفن. وهذا التحدي أنا زين حلو. بس سريت حدث يا ناس، سريت حدث يا رب يا رب. أقوى باكتين ذني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا تخيل باكة قارنها بزائد 80. أوف، أوف، استنساخات. يا الله. واو، كل ما جاله باكي يصير أسوأ. 86، 84، آخر شي زبات. واو. أوف. نفرح؟ ما نفرح، لأن كامبل كوبل كوبل. والله الباكجات أبو كلب، أبو كلب حتى لو. والله باكجات يعني استنساخ. ايش عندهم الاستنساخات؟ طبعا شباب كان ملخص Division Rivals Division 1. اللي حاب يعرف شنو جوائز Division 1، هذا الجوائز المعفنة هي مال Division 1. فاتوقع حتى ال Elite ما له جوائز قوية بصراحة. من Division Rivals صار قتال بدون سبب، بدون جوائز، تكافئك على اللعب او مستواك، او ما اعرف باي شكل الواحد يطور الفريق. لان اتوقع بس ال FUT اللي له تأثير قوي على المواد او على الفلوس اللي تلمها ال coins، او حتى على الاحداث واللواعيب. فهاي باقيين على التحديات هنا، مجرد اي لاعب. احنا نقدرنا طبعا نزلوا مبابي، اخيرا قدرنا نجرب مبابي. باقي بنفس الجنول. تخيل 6 باكات 7 باكات انا فاتح، ابطال كاس العالم، وعمره ما طلع لي جنول، فقط ماركيسيو وجوكو. اما مثل ما تشوفون اصلا هسه اللاعب لو تنزل عليهم وتشوفون، ها ماكو ذاك الاوفر اللي طالع. دوناروما مشتري بلانك الوحيد وثيو، اتوقع هذين طلعن وين بالباكات. اما البقية كلهم هذا تحدي، هذا تحدي، هذا تحدي. اتوقع حتى هذا مو وين هذا سعره تقريبا 300، مو ذاك السعر الفخم الواو. دبراين هسه من قريب جاني طبعا. اصلا ال FUT اللي فصل، اللي لعبت فيه 10 والعشرة الثانية فصلت، جبت 31 نقطة بيه. جاني دبراين. ما تعرف الجواز، فعليا حظ. لا تقول لي لعبة، لا تقول لي اجيب rank عالي واطلع باكجات. ممكن تطلع rate، بس ما لا تطلع شيء خارق او package خارق، يطلع لك لاعب انت ضام بلاعب خارق او حدث، فمستحيل. فهذا كان ملخص ال division وجوائزه. يعطيكم الف عافيه، لا تنسوا ال like واشتراك، ورابط البث بال description. Peace out.